القبلة ça va. لا بصح simple. هذا شكون؟ Bien sûr. ال chambre كل ما العلمية. Ça va البلاد. جاي بونجاح جاي بغداد يوسف. جاي بونجاح. اه يوسف. طيب علي بالعقل. بالرحمة. بغداد. علي بتعيا علي بتعيا. شكون؟ هذا لا ما على بالي. اسمه هذا؟ سلام الشيخ. سلام. دوك يجي محرز، دوك يجي. دوك يجي الحال. خلي كيما محرز شوية ثقيل. محرز شوية ثقيل. هم وصلوا الفريق الوطني المركز اسمه l'hôtel هذا؟ اسمه l'hôtel هذا؟ Four Seasons. فندق Four Seasons في مدينة مراكش. توافد المنتخب الجزائري. I've got espresso ready. Yeah. You want another one? Espresso. كابوتشينو ولا غير؟ كابوتشينو. كابوتشينو deux expresso. هكا الخاوي هكا كوكا. شوف ماشي zéro. لا normal. ما تجيبليش zéro، جيب لي هذه الفوقات هذا هذا اللي جينا عليه. الحمى تاع كذا تاع هو اللي جينا عليه. هذا اللي جينا عليه. العالم الجزائري. صاحبي عطاني واحد كبير يخدم في l'hôtel، عطاني واحد كبير كسروه من ديك تاعو. قلت له لا اخويا، قلت له واش دير لك؟ ما لقيتش كاع ندير لك. تحياتنا. اخي حياك الله. حياك الله خونا الفلسطيني، حياك الله. اخ الفلسطيني حياك الله يا طيب. هذا حبيبنا، هذا فلسطيني اخويا، قال لك جا من امريكا من نيويورك spécialement ولا هنا باش يشوف الجزائر. هذا فلسطيني جا من نيويورك، نيويورك spécialement باش يشوف l'équipe nationale فلسطيني عايش في نيويورك. مرحبا بك، مرحبا بك. وهذا الكسكس تاعي سي خالد الزين from انجلترا to طنجة. او سي خالد، سي خالد، سي خالد هو اللي حاكم l'équipe nationale. ها قدامكم محرز. هيا بارطاجيونا، بارطاجيونا وجاي محرز. انا محرز كل خير. زيد عليا. تحياتنا الحبايب، بغيت تشوفونا على بالي توحشتوا الخليقة هذه. انتم تبغوا محرز ها وذلك الفريق. تبغوا البراني. عميمر تحياتنا محمد. تحياتنا كاع الحبايب اللي راهم يشوفوا. او جاي صبروا شوية او جاي محرز. اسمع بارطاجونا ال live هذا برك. او جاي محرز او رياض محرز، هاو رياض محرز وصل. هاو رياض محرز يا جماعة هاو جاي. هاو الشيخ بالعمري. جمال Riyad, il vient de Londres, hein. Wallah, pour te voir. Non, c'est pas aujourd'hui. هاو الحاج محروس، هاو الله يعطينا مالو، الله يعطينا الشهرة تاعو. يبغى البراني. ها؟ طححنا. قال البراني طححنا. طححنا. بغاو يلعبوا لنا اللعبه، بغاو يلعبوا لنا اللعبه، ما يتشروا علينا. احنا ما عندناش. احنا ما عندناش هكا الصحافه، احنا نمشيو الصحافه. احنا الصحافه، انتم ما عندكم الصحافه، احنا هما الصحافه. راهم الصحافة يطحنا، والله الصحافة يطحنا. وراي الصحافه، الصحافة كي الناس ما عندكمش صحافه، كي الناس ما عندكمش تحوسوا حنا هما الصحافه. شوف. 10 سنين ولا نجي لهنا؟ 10 سنين ولا نجي لهنا؟ إيه، normalement يخلصونا حنايا، حنا الصحافه، حنا هما الصحافه. لا لا، حنا الصحافه. يا محروس، الله يعطيني زهرك. راك تصور. عندهم 21. يصور كل شيء دير الفيديو. عندهم 21 قناه. نبعث لك كل شيء من بعد. يبغوا القزقوز طحاحنا. محمود، لاباس؟ يوسف صايب، مصطفى قادر خويا، كاع الحبايب en général sans exception، كل واحد نسمع الزهير والسلفي والشيخ. هيا خلاص، ايش مازال؟ جمال بالماضي، اصبروا، مازال جمال بالماضي، مازال محرز، جاز جاز. شكون؟ مراكش، مراكش شابة، شابة بزاف. ويا احمد، مرحبا. ان شاء الله خويا ربح، تحياتنا. تعرفني بلي نبلص، تعرفني بلي انا ما والو حشنا والو، حط سعدو في يدو. علاه il a été choisi؟ تلقى قال لك الحمان. هما الاولين. بغاو يلعبوا لنا اللعبة، يخرجونا علي. هم؟ لا، اللي يستاهل تشوفوا غير هو جمال بالماضي، فهمت؟ جمال بالماضي هو اللي يستاهل واحد يشوفه. خدمة يخدم. اسمع الو، يسمى تكريه انت بوحدك. تحياتنا ناس معسكر خويا سمير، كاع الحبايب، عرب السعيده، ناس وهران، بريكو عباس. سلام غزير، ça va؟ شكون هذا؟ كليفي. سليمان القزقوز. سناو وزير سعادة يجي. وزير سعادة مازال ما جاش، رانا نستناو. يحيى وزير سعادة ويحيى الدلاع القزقوز. اسمع، اسمع، كلينا ضربنا البطيخ اليوم والدلاع والبخسيس والبرقوقة والبعويدة. شوف شوف، خالد، خالد هضر معاك، شما كان وليدك راه هضر معاه، هضر معاه، هضر معاه هذاك، هضر معاك، ما هضرش معاه، هضر معاك شما كان وليدك. تاع الانجليز. جيبو جيبو. روح شي بوجي، ما جيناش، هو ما فاميلتهم قاعد يدخلوهم، فاميلتهم قاعد يدخلوهم وجاي. لا mais quand même هذيك. صغير يطفل صغير باغي يتفرج سيدهم. اسمع، ريح هذيك من هنا باش يخليونا، sinon ما كيخرجونا. حميد، شكون؟ او الشيخ الاعلامي، لاباس؟ والله ما تجي العشيه، قسما بالله ما تروح للاستاد والله. علي. انا مقلق والله ما تروح. هكا يا خويا. واش راح؟ قهوه. واش راح؟ واش قال لك؟ قال لك غادي نروح نبوجي، شكون؟ خالد، خالد. Il faut juste deux sucres. ماشي ذا لي كابوتشينو. كابوتشينو منا. لا لا، ما انا عندي قهوه. قز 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 قز. هاو تحية جمال بالماضي يا راجل. الاخرين كاع يبغوا البراني، يبغوا البراني الاخرين. وزير الاتصال. سمعت كلها راني في l'hôtel، شفنا l'équipe nationale. انا في l'hôtel قارشو. تحياتنا خويا بوزير النوم. الله جيري راه غادي يلعبوا غدوه معنا، راك ميت، راك ميت. يا جماعة العودة، نعاود نولي لكم ان شاء الله في l'entraînement. كي يروحوا يونطرينو ان شاء الله نعاود ندير لكم live من الفم ان شاء الله. هيا تحياتنا وبلغوا سلامنا و 1 2 3 viva l'Algérie. تحياتنا، السلام عليكم.